بهذا الفيديو رح نشرح المبادئ الأساسية لقانون الجذب بالفيزياء الكمية. الفضاء الكمي هو المجموعة اللانهائية من الاحتمالات اللي بتتواجد فيه المادة، والدماغ البشري عنده القدرة انه يتواصل مع هذا الفضاء عن طريق الافكار والمشاعر. الافكار هي طاقة مثل ما بنعرف، وممكن قياس النبضات الكهربائية اللي بتتولد من الدماغ من خلال أجهزة إلكترونية مثل الاي جي، لذلك ممكن اعتبار الافكار انه هي شحنة كهربائية، بينما المشاعر فهي شحنة مغناطيسية، والمزيج بين الافكار والمشاعر بيولد إشارة كهرومغناطيسية. يعني كل واحد فينا محاط بمجال كهرومغناطيسي بتردد معين، الأفكار اللي بنآمن فيها بترسل إشارة كهربائية للفضاء الكمي، أما المشاعر اللي بنولدها فبتجذب لنا هاي الاحتمالات المتواجدة بهذا الفضاء مغناطيسيا. الحقل الكهرومغناطيسي بيتولد من التداخل بين الحقل الكهربائي والحقل المغناطيسي. من التجارب البسيطة اللي بنقدر من خلالها نولد حقل كهرومغناطيسي هي تجربة أورستد. لما نولد تيار كهربائي من خلال سلك موصول ببطارية، ونحط تحت السلك إبرة مغناطيسية، لما نوصل البطارية ونمرر التيار الكهربائي بالسلك بيتولد مجال كهرومغناطيسي، فمنلاحظ إنه الإبرة المغناطيسية عم تتحرك نتيجة تولد مجال كهرومغناطيسي حول السلك، وهذا المجال هو اللي بيأثر على الإبرة المغناطيسية وبيساهم بتحريكها. الموجات الكهرومغناطيسية متواجدة بكل مكان بالكون، وما لها بحاجة لوسط مادي لتنتقل عن طريقه. كل التقنيات اللي بتقدر من خلالها انك تتحكم عن بعد تعتمد بشكل اساسي على الموجات الكهرومغناطيسية. فانت بتقدر تتحكم بالتلفزيون عن طريق الموجات الكهرومغناطيسية الصادرة من جهاز التحكم، ومن خلال موجات الراديو بتقدر انك تسمع صوت مذيع بعيد عنك وانت عم بتسوق سيارتك مثلا. فاي اشارة بنرسلها للفضاء الكمي هي اشارة كهرومغناطيسية، وهي مزيج من الافكار والمشاعر. ايضا كل شيء بتتمناه متواجد بالفضاء الكمي كموجات كهرومغناطيسية إلها تردد معين. الفضاء الكمي بيحتوي على عدد لا نهائي من التوقيعات الكهرومغناطيسية المحتملة للعبقرية والثروة والحرية والصحة والنجاح والسعادة، وهي موجودة بالفعل كطاقة إلها تردد معين. ولما تغير حالتك الوجودية لحالة ذات تردد عالي، فهي الحالة رح تتطابق مع الإمكانيات المتواجدة بالفضاء الكمي. فيا أما أنت رح تنجذب لهي الأحداث، أو إنه هي الأحداث هي اللي رح تقابلك. رح أوضح هذا الكلام بطريقة ثانية. لنفرض إنك متواجدة على خط الزمن هاد ضمن تردد طاقة معين، ورح نفرض إنه عندك مجموعة من الأمنيات متواجدة بالفضاء الكمي وإلها تردد طاقة عالي، مثل الفرح، الغنى، الصحة، وشريك الحياة المثالي. طالما إنه تردد طاقتك منخفض، فما رح تقدري إنك تجذبي هالأحداث لعندك، لأنه ما في توافق بين ترددك الطاقي وتردد الطاقة لهالأحداث. تردد طاقتك منخفض، بينما تردد طاقة هاي الأحداث عالي. أما إذا رفعتي تردد طاقتك من خلال تغيير طريقة تفكيرك وشعورك، رح تنتقلي لمستوى طاقة جديد. فيا أما رح تلتقي مع رغباتك على خط الزمن الجديد، أو إنه الرغبات هي اللي رح تقابلك. هاي التقنية مشابهة تماما لطريقة عمل الراديو، فلما تغير تردد الإرسال رح تستقبل إشارة من محطة إذاعية متوافقة مع الإشارة اللي أرسلتها. ما فيك تستقبل إشارة من محطة إذاعية ترددها 120 وأنت مختار تردد 90. ما فيك تتوقع أنك تعيش سعيد وأنت عم تحكي عن التعاسي والمعاناة. ما فيك تتوقع أنك تعيش غني وأنت عم تحكي عن الفقر والحاجة. ما فيك تتوقع أنك تعيش بصحة منيحة وأنت عم تحكي عن المرض والألم. أي إشارة موجودة بالكون، سواء كانت إشارة صوتية أو ضوئية أو حرارية، تتألف من موجة واحدة أو من مجموعة من الموجات. هاي الموجات بتتداخل مع بعضها تداخل بناء أو هدام، وبتساهم بتشكيل إشارة قوية أو إشارة ضعيفة. لتوضيح الفرق بين التداخل البناء والتداخل الهدام، تخيل أنه عندي إشارة مؤلفة من موجتين بهذا الشكل. لاحظوا معي أنه لما تكون الطاقة موجبة بالموجة الأولى، رح تكون الطاقة سالبة بالموجة الثانية، فالموجة الأولى رح تلغي الموجة الثانية، والنتيجة هي إشارة بطاقة معدومة، أو بنقدر نقول إنه بهالحالة ما في إشارة أبدا. هذا هو التداخل الهدام. أما بحالة التداخل البناء، فالموجة الأولى والموجة الثانية بيكون لهم نفس التردد متواجدين على نفس الطور. يعني مقابل كل قمة من الموجة الأولى عندنا قمة من الموجة الثانية، ومقابل كل قاع من الموجة الأولى عندنا قاع من الموجة الثانية. النتيجة هي إشارة قوية بهذا الشكل. إشارة الليزر هي مثال على إشارة قوية بتحقق الشروط اللي ذكرناها، لهيك بتوصل هالإشارة لمسافات بعيدة. أما الإشارة الضوئية الصادرة من اللمبة مثلا، فهي إشارة غير متماسكة، لهيك ما بتوصل لمسافات بعيدة كتير. يعني بالمختصر المفيد، لحتى تكون الإشارة قوية لازم تكون موجاتها متناغمة ومتشابهة. هذا الكلام بينطبق تماما على الإشارة الكهرومغناطيسية الصادرة من الإنسان، واللي بتتكون من طاقة التفكير وطاقة الشعور. لتكون الإشارة قوية لازم يكون في تناغم بين التفكير والشعور. يعني إذا فكرت بطريقة إيجابية بينما جسمك غرقان بالشعور السلبي، فما رح تقدر ترسل إشارة قوية للفضاء الكمي. الإشارة القوية بحاجة لتفكير إيجابي وشعور إيجابي أيضا.
حالتنا الوجودية هي عبارة عن انعكاس لأفكارنا ومشاعرنا. الأفكار لوحدها ما بتقدر تخلق واقع جديد، وإنما أنت بحاجة للتفكير والشعور بنفس الوقت. فلما نستخدم مصطلحات مثل حالة الوجود أو الحالة الذهنية، فالجسد المادي هو جزء لا يتجزأ من هاي الحالة. يعني لنقدر نعتبر أنه الحالة الوجودية لأي شخص هي السعادة مثلا، فلازم تكون أفكاره سعيدة ومشاعره أيضا سعيدة. إذا ما تحققوا الشرطين مع بعض، فما بنقدر نعتبر السعادة هي حالته الوجودية. ممكن نلتقي بأشخاص وصلوا لمرحلة خطيرة لدرجة تحول فيها الجسد لعقل، يعني المشاعر المخزنة بالجسد صارت تتحكم بكل شيء بحياتهم. طريقة تفكيرهم، سلوكهم، تصرفاتهم، أقوالهم وأفعالهم هن مجرد انعكاس للمشاعر المخزنة بالجسد. فلما نحكي عن تأثير المراقب، فمو بس الدماغ هو اللي بيأثر على المادة، وإنما الجسد أيضا. حالتك الوجودية لما يكون العقل والجسد هن شيء واحد، هي اللي بتملك تأثير حقيقي على العالم الخارجي. بكل بساطة بقدر أقول إنه أفكارك ومشاعرك الروتينية هي اللي بتخلق نفس الحالة من الوجود، وبالتالي نفس السلوكيات ونفس الظروف. لذلك لحتى تغير ظروفك، فلازم تفكر وتشعر وتتصرف بطرق جديدة. لازم تعطي استجابة مختلفة للتجارب اللي بتعيشها، تخلق حالة ذهنية جديدة، وتراقب الواقع بعقلية جديدة. بلغة الفيزياء الكمومية لازم تتحول لمراقب جديد، وترسل إشارات كهرومغناطيسية جديدة بتردد طاقة جديد بيتوافق مع تردد الإمكانيات المختلفة المتواجدة بالفضاء الكمي، واللي بتتواجد كموجات كهرومغناطيسية. بمجرد حصول هذا التوافق بين حالتك الوجودية أو الحالة اللي عم تبثها مع الإمكانيات المتواجدة بالفضاء الكمي، فيا أما رح تنجذب لهي الإمكانيات، أو إنه الإمكانيات هي اللي رح تكتشفك. بعرف إنه من المحبط اعتبار حياتك هي مجرد تكرار لنفس الأحداث اللي بتتناغم مع حالتك الشعورية، وإنه إذا ضليت نفس الشخص فتوقيعك الكهرومغناطيسي ما رح يتغير، وبالتالي النتائج أيضا ما رح تتغير. ولكن بتقدر تتجاوز هذا الشيء لما تغير مستوى طاقتك من خلال إحداث تغيير جوهري لعقلك ومشاعرك. إذا كنت حابب إنك تشوف نتائج مختلفة، فلازم تكسر عادة إنك تكون نفسك وتتحول لشخص جديد. كل شيء حكيته بهذا الفيديو هو كلام نظري، ولكن بالفيديو القادم رح نعرض بعض التجارب المذهلة اللي قدرنا من خلالها إنه نخلق أحداث جديدة من خلال تغيير طاقة الشعور والتفكير. وكالعادة بتمنى لكم حياة سعيدة. سلام.